قبل ما نبدا بغيت نقول لك انت ولا انت اللي كتسمعني دابا، هبط دير شحال ما قديتي ديال الكومونتيرات، commentaire 2 3 10 20، وما تنساش دير واحد like، ولا كنتي مازال ما مديرش abonner هبط ديرها. يلا بلا ما نطول عليكم، بسم الله ومرحبا بكم في جزء من شمس المعارف الكبرى. من اول درجة حطيت فيها رجلي عرفت راسي ما غاديش نرجع. اي انسان كيفكر بعقله ما كانش غادي يهبط في ديك اللحظة، ولكن انا ما كنتش كنفكر وما كنتش طبيعي. مع كل خطوة كنت كنهبط كنت كنبقى نشوف في الملامح ديالهم مزيرين، ما عرفتش واش السلوم ثقيل ولا من شي حاجة اخرى. حطيت رجلي وشديت بيدي، طلع لي القرع قال لي هو هذاك مزيان. ما كنتش قاد نهضر، غير حركت راسي، غمضت عيني وما كنتش قاد نحلهم. بقيت كنسمعهم كيجمعوا الصنادق، شوية الصوت بدا كيبعد، بديت كنغوت يوسف يوسف يوسف. كنت كنغوت وكنسمع الصوت ديال الخطاوي ديالهم كيبعد، والديب كيلهج والسلاسل كيتقرقبوا. غوتت وبكيت وزاوقت فيهم، ولكن مني سكت ما بقيتش كنسمع والو. بعدوا مشاو. حبس انت اللي كتسمع هادشي، غمض عينيك وتخيل راسك في بلاصتي. ما قدرتيش ياك؟ حتى انا ما قدرتش نصبر، بقيت كنغوت بحال شي واحد مسعور، كيتنشفوا الدموع. غوتت كنت كنحس بالحلقة ديالي غادي تفرقع. بقيت كنتمنى الموت ولكن ما لقيتهاش. بغيت نقتل راسي وما عرفتش كيفاش. كنت كنهز راسي وكنشوف غير النجوم في السماء وكنبقى نغوت وكنسمع غير الصوت ديالي كيتعاود. كنت كنبكي وكنسمع غير الصوت ديال الماء من تحتي، الصوت ديال الريح في السماء. عمرني نسيت وعمرني غادي ننسى ديك اللحظة. كنت كنبكي ماشي حيت كنت خايف، حيت كنت عارف راسي غادي نموت بوحدي وحد ما غيجيب خباري، بحال شي ناموسه كتموت وما كيعرفها حد واش ماتت. بغيت نطلق ونطيح الماء ولكن ما نقدرش. كنت كنغوت وكنسكت وكنبقى نبكي. ما كنتش كنفكر باللي ربي غادي يكتب لي حياة جديدة. الفكرة اللي كانت في راسي هي باللي داكشي اللي شربت مسموم وغادي نموت ونتدفن هنا. كنت كنطلب من الله داكشي بصح مسموم، كنت باغي غير نموت. دوزت الليلة كاملة وانا كنغوت وكنبكي. تحليت عيني الصباح وشفت السما بدات كتضوي والصباح بدا كيطلع. في ديك اللحظة يدي كانت عيات وشدني واحد الوجع في كرشي، كنت غادي نطلق من الحديدة. في واحد اللقطة بديت كنتقيا، تقييت بحال كنت واكل التراب، تحسيت بمصارني غادي يخرجوا. بقيت كنتنفس بالزربه بحال اللي راني جريت ساعتين، ولكن من بعد حسيت براسي بحال الا كنت هاز جبل وحطيته. ما كنتش قادر نزيد نغوت حيت صافي الصوت ما بقاش، والبرد فرعني وجاني العطش. بقيت مغمض عينيا وكندعي وكنقول مادام كاين بير في هاد الخلا فراه السراح كيجيو في الصباح يسرحوا. قلت غادي يجي شي واحد يعمر الماء ويلقاني. كنسكت ومرة مرة ملين كنحس بشي حاجة كنبدا نغوت. بقيت بزاف ديال الوقت وانا غير مغمض عينيا حتى لواحد اللقطة سمعت صوت بعيد، صوت غادي وكيقرب بحال القران. قران، والطريقة ديال الترتيل ديالو اللي في المقابر. كنت كنغوت ديال بصح نخليك انت تتصور. بقيت كنغوت وكنغوت وكنغوت وفرحان، حيت اصلا كون غير سمعت النبحه ديال الكلب في داك اللحظة كنت غادي نفرح. واخا نعيا نوصف ما غاديش نحسوا بداك الشيء اللي حسيت به في ديك اللحظة. سمعت القران سكت والصوت ديال الجرة كيقرب لجهتي. تما بديت كنبكي واول مرة غنعرف شنو هي دموع الفرحة. ما كنتش كنحس بالدموع في وجهي حيت عينيا كانوا خواو. احلى صوت سمعته في حياتي، اشرف. حليت عينيا وما بانش ليا شكون، شفت غير جوج ديال الريوس. كانت الشمس وكنت عييت، عرفت راسي غادي نعيش. بقيت كنسمعهم كيغوتوا بسميتي، ما كنتش قادر ننطق. كنت كنتسناهم غير يطلعوني بحال شي طير كيتسنى يفتحوا عليه القفص. هبطوا لي السلوب، ما كرهتش نعنقو. ما عقلتش على راسي تلقيتهم واقفين حدايا. ما حسيتش براسي كيفاش طلعت في السلوم. كنت كنضحك، تصدمت وكنت كنضحك. كتعرفوا داك الابتسامة ديال الانتصار هذيك ما حيداتش من وجهي. عرفت راسي انتصرت على الموت. شادين فيا وانا مصدوم، كنسمع غير الصوت في ودني. اشرف ولدي، هذا انا، عرفتيني؟ بقيت عاقل على كل ثانية من ديك اللحظات، حيت من داك النهار اللي خرجت فيه من البير بحال اللي خرجت من كرش امي. كانوا كيهضروا معايا وكيتبتوني وانا كنشوف في الشجر، كنحس بالريح في وجهي، كنتامل في الوجوه ديالهم بحال شي عمى اول مرة غادي يشوف. واحد فيهم كان شاد في كتافي وكيحركني، انا معاك ولدي، صافي ما تخافش، انا جيت ولدي. شفت فيه وبقيت كنحقق، غوتت مرة وحده موحه موحه، ما حسيتش براسي تلقيتو معنقني. كان الصباح وانا ما لابس والو، بالدموع ديالو على صدري، ما بغيتش نطلق منه. كنت مخلوع من كل شيء حتى من راسي. كنت كنمشي شحال هادي لعند الوالد زيارة للحبس. واحد خيي كنت كنشوفو ديما فيه الهضرة بزاف. واحد المرة سمعتو قال واحد الجملة وعمرني فهمتها، الحرية. كتعرف شنو هي الحرية؟ هي مني كنخسرو كل شيء عاد كنوليو احرار. ديما كنت كنقول شنو كيخربق هاد خونا، ولكن في داك الصباح فهمت الجملة. بقيت معنق موحه، درت وشفت معاه واحد السيد من اجمل خلق الله، حسيت بيه فحال اللي حابس الدموع، ما كنعرفوش وعمرني شفتو. بلا ما يقول حتى كلمة عنقشو، عنقشو فحال اللي كنعرفو من شحال هادي. موحى كان فرحان اكثر مني والله. هز راسو للسما وبقى كيحمد الله. بقاو شادين ليا في يدي وكيسولوني ما فيك والو، كتشوف مزيان، شنو وقع؟ ما كانش عندي الجهد اللي نقول شي كلمة، بقيت غير كنشوف فيهم. قالوا لي لبس حوايجك بالزربه غادي نمشيو في حالنا. نرشو لقيت حوايجي محطوطين حدا الصندوق، ما فهمت والو، مشيت مزروب. اشو الصندوق ديال الرماد، هزيت حوايجي ولبستهم، ما لقيت السبرديله. خونا بقى محمر فيها والله ما رحمني، وما غادي يجي حتى قد ولد الناس، رجلو كبر من القضية الفلسطينية. مهم داك الفقيه اللي كان مع موحى سميتو ياسين، حيد البلغه من رجليه وعطاها لي نلبسها مسكين. انا في ديك اللحظة كان خاصني غير نشرب، بقيت كنقول ليهم الماء الماء، خاصني غير الماء. خرجت من البير وفيا العطش. عجيب امرك يا دنيا. قالوا لي صبر تنوصلوا، داروني في الوسط والطريق كاملة ما قلت حتى كلمة. كانوا غادين بيا وكيقراو القران. الطريق ديال هاد المرة ماشي هي النيت اللي جيت منها. بالزربه وصلنا للدوار وما دزناش وسط الشجر والغابه. الدنيا كانت كاملة اراضي فلاحية. وصلنا لداخل ديال واحد الدوار وعرفت شو ماشي هو النيت اللي كنت فيه مع القرع وصحابو. درت لعند موحى واول حاجة نطقت بيها، فين حنا؟ قال لي اسكت ما تهدرش. منين وصلنا لوسط الدوار لقينا جمهور ديال عباد الله. كنت مصدوم وزادوا صدموني، كلشي كيشوف فيا. بقيت كنسمع غير ها هما لقاوه، ها هو جا، واش هو هذا؟ عرفت الهضرة كاملة دايرة عليا. قال لي موحى تمشى بالزربه. كانوا غاديين بيا والخطوات كيتسارعوا. درت مورايا لقيت دوك عباد الله كاملين تابعينا. طلعنا في واحد العقبة قاصحة، كنت عيان وفيا العطش، كنت غادي نموت. وصلنا لواحد البلاصة وحليت عيني، من الشوفه الاولى عرفتو جامع. دخلنا وبقى ياسين برا، عرفتو غادي يهضر مع الالتراس اللي كانوا تابعيننا. دخلنا واول حاجة لاحظت الجامع واخا بصير كان زوين بزاف، الريحة ديال الزرابي بحال الا باقيين جداد، وفي واحد القنت كانوا مسطرين اللواح ومرتبين وحاطهم بواحد الطريقة بحال الا حياته كاملة دايرة على دوك اللواح. جلسني موحى على الارض وقال لي تسنى. دخل ياسين وشد الباب ديال الجامع وجلس حدايا. كل مرة كان كيدور يشوف فيا بحال اللي ما متيقش راه بصح انا اللي جالس حداه. تفكر ونهار جاب لي بوديزه ديال الماء باش نشرب. قراونا في المدرسة بلي الماء لا مذاق له، غير كذبوا علينا. انا في ديك اللحظة حسيت براسي بحال كنشرب دوا الموت. بقيت كنشرب درجة ياسين بقى كيحيد لي البوديزه من يدي وكيقول لي راه غادي يضرك. جا موحى وجا معاه واحد السيد كبير في العمر فايت 80 عام. السيد شافني وبقى كيقرب لوجهي ويحقق وكيقلب فيا بحال شي واحد من اثيوبيا وعطيتيه iPad. في ديك اللحظة موحى وياسين كانوا كيهضروا، فهمت من هضرتهم باللي الناس ديال الدوار كاملين كانوا كيقلبوا عليا وكيتسناوني نجي. انا ما فهمتش كيفاش الناس عرفوا بهذا الشيء وكيفاش موحى بان فجأة ولقاني. ما كنتش قادر نهدر وما كنتش قادر نسول. الحاجة الواحدة اللي نطقت بيها، عطيوني تليفوني نهضر مع الوالدة. موحى عنقني وقال لي صبر كل شيء بوقته. دار لعندهم الراجل الكبير وقال لهم على بركة الله نبداو. شنو غادي نبداو؟ واش باقي من بعد؟ انا ما كنتش قادر نزيد. قلت لهم لا ما خاصني والو، بعدوا مني. ديك اللحظة ما كانت عندي الثقة في حتى واحد. كيفاش غادي نثيق من بعد ما داز عليا داكشي كامل؟ رجلي ولي هما مني وكيعكلوني، كيفاش عاد غنثيق في بنادم؟ شد ليا موحى في يدي وقال لي ما عندك مناش تخاف ولدي، انا معاك وباذن الله راك غادي تنسى هادشي كامل. ما جاوبتوش، ولكن شفت في عينيه وقريت الصدق، عرفت ما كيكذبش. دخلوني لواحد البيت صغير لقيت فيه مغسله ديال الموتى ومحمل ومحطوط فوقو كفن. دار لعندي الفقيه الكبير وقال لي هذا كان ديالك ولدي اشرف، ولكن دابا راه مكتاب لشي واحد غيرك. شفت في الكفن وضحكت في خاطري بحال الا قلت ليه ماشي اليوم. كنت خايف ولكن ماشي من الموت. او كيهضروا بيناتهم وانا كنتامل في المحمل وكنتخيل راسي مجبد فوقو. شوية دار عندي موحى وقال لي اسمعني يا ولدي راه خاصنا نختنوك. ما فهمتوش انا في الاول، قلت ليه كيفاش؟ قال لي خاصنا نعاودوك بالطهارة. وهي ناري اش كيقول هذا؟ فين ما كنت كنتفكر هذا المنظر كنموت بالضحك. شديت في سميتو عليه وقلت ليه لا نتوما مالكم هبلتو، نصبر على كل شيء، الدياب والحنوشه والجنون والموت، ولكن الا الشرف اولاد الناس. جلسني حداه وشرح لي بلي داك الشيء غير شكليا وما غادي يوقع والو. بقى معايا تقشانات راه للضرورة احكام. المهم نخليكم نتوما تخيلوا المنظر، ما كاين لا شوف حمامه لا والو. تسمعت المقص زغرت، جلسوني على واحد الخشبة وانا حابس الضحكة، نسيت كل شيء اللي فات. بقى في بالي المنظر ديال داك الساعة. دخل ياسين وفي يدو جوج سطوله، قال لي حيد حوايجك باش نغسلوك. ما بغيتش نبقى نسول، فهمت باللي غادي يغسلوني بحال الموتى. غمضت عيني وبقيت كنحس بالبروده ديال الماء. داروا داك الشي تما بحال طقوس الغسل، نوضوني وخرجوني بفوطه. كنت كنقفز بالبرد. جا موحى وعطاني واحد الميكا فيها كاندوره وحوايج جداد، قال لي لبس هادو راه شريتهم على ودك في الطريق صحتك. لبستهم وبقيت كنشوف راسي واحد المراية صغيرة معلقه حدا المحراب. جا الراجل الكبير وعطاني واحد الطرف ديال المسك، ما عرفتوش في اول مرة. بقيت كنشوف فيه، قال لي حكو في حوايجك ومورا ودنك في واحد الريحة واعرة. نسيت الجوع والعيا وكل شيء. كانوا واقفين بعاد عليا وكيهضروا وانا كنتامل في الشرجم، والدراري الصغار معلقين فيه وباغيين يطلوا. شيرت ليهم وهما يهربوا. جا ياسين ولقاني كنشوف في المراية، قال لي انا غادي ندير لك شي عشوب باش تحيد منك ديك الزروقيه والضرب اللي في وجهك. عيطوا ليه موحى والفقيه، بقاو كيهضروا تقريبا شي 10 ديال الدقائق. وجا عندي قال لي كتحس براسك مزيان؟ غير هزيت راسي زعما. وقفوني وقفوا en face معايا وبداو كيقولوا شي حاجة. عقلت غير في الاول قال بسم الله الرحمن الرحيم ان هذا العبد ضعيف، وكان كيهضر بالزربه ما قدرتش نركز معاه. كنت مرة كنسمعو كيقول سميتي. سالا وسكت واحد 10 ديال الثواني دازو عليا فحال 10 سنين. زاد عندي ياسين وتبسم في وجهي، ما فهمتوش. قرب لودني وبقى كيأذن. حسيت براسي ارتاحيت، كنت كنحس بكل كلمة كل حرف. كل رنة ديال الصوت ديالو. سالا وعاود نفس الابتسامة ورجع للور. كانت النوبة ديال موحى، وكالعادة ما كيحيدش كلمة ولدي من فمو. قال لي انطق معايا الشهادة ولدي. ديك اللحظة فهمت كل شيء، فهمت باللي غادي نولي مسلم، فهمت باللي صافي تسالى كل شيء، فهمت باللي غادي نبدا حياة جديدة، فهمت باللي الله اللي ابتلاني هو النيت الغفور الرحيم المحب لعباده. عليت صبعي وغمضت عيني، وكانت احلى لحظة في حياتي. نسيت كل شيء اللي داز عليا، نساني بلا ما نطاوعو. نطق اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله. فتحت عيني واقسم بالله العلي العظيم شفت الدنيا نظرة واحدة اخرى. اول دمعة نزلت من العين اليمنى، واول صوت سمعته ديال عمي موحى: مرحبا بك في دين الحق، مرحبا بك في دين الاسلام. كنت عاقل غير على سميتي، غير على شكون انا. واحد الدري صغير درت واحد الذنب كبير في حياتي. انا اللي كنت مسلم غير حيت تولدت في دولة اسلامية. انا اللي كنت كنشوف الدنيا كاملة كحلة. انا اللي ما كان كيعجبني والو. انا اللي كنت كنبكي ميمتي كل صباح وعشية. انا اللي اديت راسي واديت الناس اللي معايا بزاف. وعلاش؟ حيت كنت كنبغي غير راسي. دابا وليت مسلم، دابا كلشي تسالى صافي. الدموع اللي خسرت غادي نعوضهم بالفرحه. حتى لهنا غادي يكون سالا هذا الجزء. نشوفكم في الجزء الجاي ان شاء الله. وما تنساش تهبط دير كومونتيرات، خلي شحال ما قديتي، وخلي واحد like. وإلا كنتي مازال ما مديرش abonner ديرها، ما غتخسر والو. يلا تهلاو ليا فريوسكم، نشوفكم في الجزء الجاي.